شاء الله النهارده البريباريشنز بتاع السنه الاولى. هنحضر دلوقتي تحضيرتين ترايبروموفينو وشيبس، دول يمكن اسهل تجربتين هيدوها في الامتحان. ترايبروموفينو سهله جدا، بس يعني تعمل نفس الكميات، ما تكترش من الفينو. هاخد بس نقطتين، ادي نقطه 2 3، مش هكتر، كميه بسيطه. بعد كده ابدا ادورها في 50 مللي ميه، يعني احاول ما اقللش كميه الميه، لان الفينول بيدوب بنسبه ضعيفه في الوتر اللي عندي. تمام؟ ارج كويس، اتاكد ان النقطتين اللي انا حطيتهم او الثلاث نقط اللي انا حطيتهم دايبين. شايفين الميه قد ايه؟ ما الاقيش حد حاطط لي 15 مللي ميه، لا، احط كميه ميه كويسه. تمام؟ ما اخافش، زياده الميه مش هتعمل معايا حاجه. احط كميه ميه كويسه. بعد كده بحط 2 مللي كونك HCl. طبعا 2 مللي هتوزنهم حضرتك بقى بالمشمش. تمام؟ يبقى انا كده حطيت كونك HCl والميه، اعمل شيكنج كويس. كل اللي هعمله ان انا هضيف البرومين ووتر. في ناس بتنزل كونك HCl مش هيطلع معاها، مش هيحصل برومينيشن. كده انا عندي كل حاجه دايبه، كونك HCl، فينول، كل حاجه دايبه. كل اللي فاضل ان انا اضيف عليه البرومين دروب وايز. طبعا لان انا الكميه عندي كبيره، فانا هحتاج كميه كبيره من البرومين، فانا هضيف بورشن وايز. انا هحط جزء وبعد ما كل جزء اضيفه اعمل شيكينج. انا هحتاج كميه كبيره لحد ما يبدا يرسب يعكر معايا، يبقى انا ابدا اضيف نقطه نقطه. طبعا انا كل ما اضيف هتلاقي ريحه برومين طالعه، ممكن احتاج كميه كبيره، مفيش مشكله. بدا يعكر من غير ما ارد ازاي؟ طيب انا طبعا في الامتحان خايف تحصل عندي مشكله. ايه المشكله اللي ممكن تحصل؟ هعملها لك دلوقتي. طبعا هو بدا يرسب معاك اهو على طول، ما خدش مني بالظبط دقيقه او دقيقتين. تمام؟ وحضرتك ما عملتش حاجه، كل حاجه قدامك. تعمل شيكينج. انا خايف ازود برومين يتحول من انا المفروض الراسب اللي عندي يطلع وايت بريسبتيشن. طبعا هو طالع معايا وايت بريسبتيشن. لو زودت برومين هوريك الغلط بيحصل فين. ادي زودت برومين، تحول معايا اللون ايه؟ يلو بريسبتيشن. طبعا اقعد اعمل شيكينج لحد ما يرسب معايا راسب وليس تربيديتي. اعمل شيكينج اهو، هتلاقيه راح مرسب معاك راسب تحت، بس لونه ايه؟ الراسب لونه ابيض، لكن السوليوشن اللي لونه اصفر. حله ايه؟ اعمل ووشنج. شايفين الراسب عامل ازاي؟ ده اللي ترايبروموفينو. حله ايه؟ اعمل له ووشنج. ازاي؟ ازود ميه واحافظ على الراسب اللي عندي. هيرجع يرسب تحت في القاع، اسيبه لحد ما يرسب. بعد ما يخلص ترسيب خالص ابدا افضي الميه. طبعا انت هتستنى في الامتحان، ما تستعجلش. افضي الوتر اللي عندي كلها واحافظ على الراسب اللي موجود عندي، وهكذا لحد ما يديني الراسب كله. طبعا دي الاصفر اللي عندك بيخف شويه لحد ما يديني كله ايه؟ ابيض. ده اول سوليوشن، ده اول حل. الحل الثاني هو انا ايه سبب الاصفرار اللي حصل عندي دوت؟ ان انا في عندي طبعا اصفر معاك تنوع. المشكله اللي كانت عندي ان في برومين ووتر كتير. لو انا خدت نقطه بس من الفينول حطيتها وعملت شيكينج بيجي معاك ابيض. فعندك حل من الاثنين، يا اما تاخد فينول نقطه واحده، يا اما تحط تعمل ووشنج. وطبعا انا بعد ما خلصت كده في الامتحان، مجرد ان انا انزل ازاي افضي الميه دي كلها، مش محتاجها عادي. حافظ على الراسب، حط التست تيوب في الامتحان اهو. ادي الراسب عندك، ده اللي محتاجه منك. هتكتب لي عليها اسمك وتسلمها لي في الامتحان. تمام؟ دي اسهل تجربه، سهله مفيش فيها اي مشكله. كده احنا خلصنا ترايبروموفينو. التجربه الثانيه اللي اسهل منها تجربه شيبس. تجربه شيبس كل اللي فيها انها محتاجه رد. ده هي السلامه في الامتحان كده. تمام؟ تجربه شيبس عايزه تست تيوب تكون ناشفه ونظيفه كويسه، وحط فيها. طبعا ده لو جالك فينول هتحضر ترايبروموفينو، جالي انيلين او بنزل دايت هتحضر شيبس. ازاي بحضره؟ باخد نفس الكميات من الانيلين نقطتين، واخد نفس الكميه من البنزل دايت، نفس الكميه اهو، حطيت عليها نفس الكميه من
البنزل دايت. مفيش فيها مشكله، شوف من غير ما ارج عشان واخد كميات بسيطه، مجرد ان انا اقعد بس اعمل شيكنج جامد ما خدتش دقيقه، اعمل شيكنج جامد هتبدا يكون لي شيبس بيس. تمام. الريزلت اللي تطلع عندي المفروض باف بريسبتيشن، المفروض ان انا هقعد ارج كده لمده 10 دقائق. في ناس مش هيجمد معاها بعد 10 دقائق، مفيش مشكله، انا هقعد ارج لمده 10 دقائق، جمدت معايا وادتني وايت باف بريسبتيشن على جدار التست تيوب خلال 10 دقائق، يبقى انا كده الشيبس بيس طلع عندي. اعمل ايه؟ اروح حاطط شويه ميه او تلج، خلينا في التلج، نضيف شويه تلج واعمل سكراتش من الراسب اللي عندي لحد ما انزله تحت في قاعه التست تيوب واسلمها في الامتحان. التجربه دي برده من اسهل التجارب اللي موجوده عندي في الترم. هو اقعد ارج لمده 10 دقائق او مده ربع ساعه لحد ما يتجمد. طيب بعد الربع ساعه نفترض انه ما اتجمدش، ناس كتير حصل معاها كده، ما اتجمدش معاك بعد الربع ساعه، بعد الربع ساعه مش قبل الربع ساعه، ابدا اضيف عليها تلج ومش ووتر، اضيف عليها تلج. هترجع ترسب معايا الباف بريزنتيشن. تمام. دول اسهل تجربتين. الفيديو اللي جاي ان شاء الله هنكمل بقيه التجارب. طبعا المفروض انا استنى عليها 10 دقايق، ما ينفعش احط عليها تلج دلوقتي، لان لو حطيت تلج هتديني حاجه ملزقه كده زي اللبان، حاجه اويلي، ودي يعني ممكن تنزل عليها درجه او درجتين في الامتحان. فانا لا، انا اقعد ارق لحد ما يتجمد معايا لمده 10 دقايق على ما زميلك يكمل رق لمده 10 دقايق. هنعمل التجربه الثالثه او بعد ما رجيت لمده ربع ساعه من شيبس مفيش حاجه اتكونت معايا. المفروض في ناس زي ما احنا اتفقنا هيظهر عندها الباف بريسبتيشن ظهر على التست تيوب. طيب بالحاله ديت ما ظهرش عندي، ابدا اضيف ثلج بعد ما رجيت كويس. المفروض ان انا ارج لمده ربع ساعه، مجرد ما اضيف ثلج عندي التست تيوب طبعا كل ما يكون ثلجه كل ما يرسل معاك على طول، واعمل شيكنج. اول ما ضفت ثلج وعملت شيكنج بدا يرسب، بس بعد ربع ساعه، مش اقل من كده. ليه مش اقل من كده؟ زي ما قلت لك لو ضفت اقل من كده التلج هيبدا يديك حاجه يلو اويلي او حاجه ملزقه، ودي غلط. لكن ده رسب معاك اهو، مجرد ما اجيب جلاس روت او اي حاجه ناشفه احكها بس كده تنزل عندي في الميه اللي تحت وسلامه زي ما هي كده في الامتحان. ده شيبس بيز، واحنا خلصنا تراي بروموفينول كده، التجربتين خلصوا. تمام.